Athmane Aouameur, militant des droits de l'homme. Je soutiens la liberté d'expression et le droit à Tarek Maamri à s'exprimer. Solidarité avec Tarek Maamri. قدر فارس عفاق خويا طارق، la liberté حاجة fort نضربوا عليها انا وياك à mort. طارق معمري. شوف معمري واش يقول لك حميد تاع ال MDS. راك تشوف الماء هذا تاع ال barrage اللي مورانا، الحيط هذاك شحال يعيا يشد الحملة جوز جوز، ولكن ملهي كي تجوز الحملة يا هل ترى تكون خير. خمم مليح وين تحط رجليك، وحنا معاك حتى الاخر.